ابني المسموم وبيا المسموم. بعد مرة هذا الغريب منين وين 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 إيه مات بسجن وبيا إيه وبيا ذنب عادتي الميت يا شيعة لمني سكين ونينة تحضر اولاده واخوته عن يساره وعن يمينه، هذا لي وزده ويجاب له، هذا لي غمض لعينه. احنا ما شاهدنا ميت بالحديد مقيدينه، آه من شدة التقييد ينزف دماء من القيد، ينزف إيه باقي الأثر لليوم وبيا ذنب إيه وبيا ذنب. هذا الغريب منين؟ هذا الغريب منين؟ وين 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 إيه مات المظلوم وبيا ما شاء الله وبيا موسى بن جعفر تميز كاظم الغيظ بصفاته، ولا سجون الطاغي ساعة بدلت سيرة حياته، دمعته ولهجة دعاء وقلب خاشع صفاته، للفرج يحسب ليالي وبالفرج يدري مماته، آياه طامورة الأشرار ظلمتها ليل نهار، ظلمتها ليل نهار، من الشمس محروم وبيا ذنب وبيا هذا الغريب، هذا الغريب منين؟ وين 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 مات بسجن مظلوم، مات بسجن مظلوم وبيا ذنب وبيا إيه مرت أعوامي على سجنه للفرج معقود ظنه، شيعة المنتظرة تنشد يا هلي خبرنا. ضاعت السمعات، اجاها طارش يبشرها عنه. الموعد الجمعة يقيلها شوفة الوالي تهنى. آه يا شيعة والمعايات، قلهم جسر بغداد، قلهم جسر بغداد. إيه، نستقبل المظلوم وبيانا المسموم وبيانا. هذا الغريب، هذا الغريب مسير وين راحوا؟ وين وين مات بسجن مظلوم، مات سجن مظلوم. وبياذن إيه، مسموم. طلعت الشيعة تشوفه موسى بن جعفر أملها، من بعد غيبة طويلة بالسلامة يرجع لها. وعاينوا لاحد جنازة أربعة ولوا حملها، سمعوا بناعي المنية ينعود دموعه يهلها. آياه صاحوا يا ناعي صاير، وش عندك من اخبار؟ وش عندك من اخبار؟ إيه، تنعى بحزن وتحوم وبياذن وبياذن. هذا الغريب، هذا الغريب وين راحوا؟ وين وين راحوا؟ مات مات سجن مظلوم وبياذن مسموم. وبياذن عالجسير نادى المنادي، هذا ما من رافضية، طيب ابن الطيب اصله من صلب حامي الحمية، من رحم بضعة محمد فاطمة الزهرة الزكية، كانت أطبع السماحة والحلم عنده سجية. آه ليش بسجن هارون قضى العمر، آه قضى العمر بلوعة وجبد معلوم وبياذن وبياذن الساعة الشخص طبيبة سم غدير وجبد صابه، يا خلق أردن أناشد إخوة ما عنده وقرابه. يلي تسأل هذا أصله بالمدينة للنجابة، خيرة الله البرية نزل عليهم كتابه، من أطهر الأصلاب، من أشرف الأنساب، من أشرف الأنساب، تقوى وفخر وعلوم، وبيا ذنب، وبيا ذنب مسموم. قبيتك يا ابو الصبر كعبة صارت مو قبر، قبيتك يا ابو الصبر كعبة صارت مو قبر، نطوف بيها، نطوف بيها، إيه، نطوف بيها، الله نطوف بيها. احنا ما شفنا وقرينا مثلك شلون، دنيا كلها تهابه كلها هو مسجون، عالمنايا معلم انت وهم ما يدرون، اسرع، عالمنايا معلم انت وهم قد فرق بينك يا موسى وبين هارون، قد فرق بينك يا موسى وبين هارون، من شاهد قبتك لو دخلنا بحضرتك، من شاهد قبتك لو دخلنا بحضرتك، نطوف بيها، نطوف بيها، نطوف بيها، نطوف بيها. قبتك كعبة وتطوف الناس بيها، الله خلى القبة والوادم تجيها، يلي تسأل عن القبة وشنو بيها، يلي تسأل عن القبة وشنو بيها، راية العباس وترفرف عليها، راية العباس وترفرف عليها. سجنك يتحول وطن، قبتك جنة عدن، سجنك يتحول وطن، قبتك جنة عدن، نطوف بيها، نطوف بيها. سجنك يتحول ملاذ وتعتني الناس بملائكة العرش تتوكل حراس، افرضوا قلنا سجين شلون تنقاس، افرضوا قلنا سجين شلون تنقاس، احنا ما شفنا سجين يوزع احساس، احنا ما شفنا سجين يوزع احساس، جنة ومصورينها قبة ومخلينها، جنة ومصورينها قبة ومخلينها، نطوف بيها، نطوف بيها، بعد نطوف بيها، نطوف بيها. إيه، رغم ما مسجون عينك على البرايا، بنت متشفك بسجنك بيها غاية، عالبعد ويفيض خيرك بالعطايا، عالبعد ويفيض خيرك بالعطايا، انت آية وابن آية وابو آية، انت آية وابن آية وابو آية، قبتك منعوفها كعبة من نشوفها، قبتك منعوفها كعبة من نشوفها، نطوف بيها، هلا هلا نطوف بيها، الشعر رياض الرسل، نطوف بيها، نطوف بيها. بيت الدعاء، بيت الدعاء، نطوف احنا بصحنك وناخذ تحية، نطوف احنا بصحنك وناخذ تحية، من يسألون نجاوب جعفرية، من يسألون نجاوب جعفرية، الله الله، من يسألون نجاوب جعفرية، حلفك احنا بزينب الراحة سبية، حلفك احنا بزينب الراحة سبية، مراد جينا ناخذ بهاي المسية، مراد جينا ناخذ بهاي المسية، نعتني وفاية قبتك والراية، نعتني وفاية قبتك والراية، نطوف بيها، نطوف بيها. اللهم نسألك بمحمد وآل محمد أن ترزقنا في الدنيا زيارتهم وفي الآخرة شفاعتهم. اللهم ارحم أمواتنا وأمواتكم، أموات صاحبي هذا المكان، صاحبي أموات بادي الطعام، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. احسنت ابو علي، طيب الله.